السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم. اليوم سنتحدث عما قاله وليد بشأن الحياة الدينية في لبنان، وسنقوم بالتعليق على ما استخدمه من كلمات ومصطلحات مختلفة. فنبدأ في الصفحة 145 وتحديدا في السطر الأول. يقول وليد: ما سأتكلم عنه اليوم هو من أصعب المواضيع المطروحة في بلدي حاليا. فيستخدم وليد هنا كلمة مطروح مع كلمة موضوع، وغالبا ما نستخدم هاتين الكلمتين معا، فنقول هذا الموضوع مطروح عليك، أي مطروح للمناقشة، فيمكنك مناقشته. المواضيع المطروحة هي مواضيع كثيرا ما يتحدث بشأنها الناس، فهذا الموضوع مطروح في لبنان، أي أن كثيرا من الناس يتحدثون بشأن هذا الموضوع. ونرى هنا أن وليد لم يستخدم كلمة مطروح للمناقشة، لأن هذا مستنتج من سياق الحديث، فتقول هذا الموضوع مطروح، أي مطروح للمناقشة. يمكنك أن تقول مطروح للمناقشة أو فقط مطروح، أي هو مطروح للمناقشة، فيمكننا استنتاج هذا من سياق الحديث. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر الخامس، ويقول وليد: يتميز لبنان عن باقي الدول المجاورة له بتنوع الأديان الموجودة فيه. ويستخدم الفعل يتميز، وعندما تستخدم الفعل يتميز يمكنك استخدام حرف الباء بعده لذكر الميزة أو الصفة. فيقول وليد هنا: يتميز لبنان بتنوع الأديان، فيستخدم حرف الباء لذكر الميزة. يمكنك أن تقول مثلا: يتميز هذا الكتاب بسهولته، يتميز هذا البناء بمساحته الكبيرة، فتذكر الميزة بعد حرف الباء، يتميز ب. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر التاسع، ويقول وليد: منذ القدم هذا التنوع موجود في لبنان. فيستخدم عبارة منذ القدم، وهذه العبارة تشير إلى أن أمرا ما قد حدث منذ زمن بعيد، أو منذ زمن مضى. فيمكنك أن تقول مثلا: الحضارة المصرية معروفة منذ القدم، أي منذ زمن بعيد. منذ القدم، منذ زمن بعيد، يمكنك استخدامها للإشارة إلى أن أمرا ما قد حدث منذ فترة زمنية ماضية. منذ القدم. عظيم. بعد ذلك ننتقل إلى السطر العاشر، فيقول وليد: لذا في بعض المدن والقرى قد نجد المسجد والكنيسة في نفس المكان. وهنا يستخدم وليد قد قبل الفعل المضارع، فيقول: قد نجد المسجد. وعندما تستخدم قد قبل الفعل المضارع فهذا يشير إلى إمكانية حدوث أمر ما. قد نجد المسجد والكنيسة في نفس المكان، فهذا أمر ممكن، ولكنه ليس بالضروري أمر سيحدث، هذا فقط أمر ممكن. فيمكنك أن تقول مثلا: أنا قد أقابل صديقي اليوم، فهذا يعني أنك قد تقابله وقد لا تقابله. فكلمة قد عندما تسبق الفعل المضارع فهي تعطي معنى الإمكانية وليس ضرورة حدوث الأمر. قد أذاكر اليوم، فربما قد تذاكر وربما لن تذاكر، فحرف أو كلمة قد تعني إمكانية حدوث أحد الأمرين. ولكن إن سبق قد الفعل الماضي فهذا يعني التحقيق، أي أن الأمر حدث بالفعل. فمثلا إن قلت: أنا قد قابلت صديقي في الماضي، فهذا يعني أنني قد قابلته فعلا. وقد هنا تعني التحقيق. أنا قد ذاكرت هذا الدرس،
أي أنني بالفعل قد ذكرت هذا الدرس وليس هناك شك في ذلك. فإذا سبقت قد الفعل المضارع فهذا يعني الإمكانية، ولكن إن سبقت الفعل الماضي فهذا يعني التحقيق. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 12. يقول وليد: ولم يعرفوا الفرق بين مسلم ومسيحي إلى وقوع الحرب الأهلية في لبنان مطلع العام 1975. وهنا يقول وليد أن الحرب الأهلية كانت في لبنان أو حدث في لبنان في مطلع العام 1975، ويستخدم كلمة مطلع مع العام. وكلمة مطلع عندما تستخدم في بداية مدة زمنية فهي تعني بداية هذه المدة الزمنية، مطلع العام 1900. يمكنك كذلك أن تقول مطلع القرن، ومطلع القرن أي بداية القرن. مطلع العام بداية العام، مطلع القرن بداية القرن. ثم ننتقل بعد ذلك إلى السطر 19. يقول وليد: لكن لا بد من لفت النظر إلى الحقيقة المخبأة في نفوس جميع اللبنانيين الرافضين لأي تعصب ديني. ويستخدم وليد هنا عبارة لفت النظر للإشارة إلى أن بعض الأشخاص لا يدرون أمرا ما وهو يريد أن يجعلهم على دراية بهذا الأمر، فيقول لفت النظر. فعبارة لفت النظر تعني أن أحدا ما لا يدرك شيئا معينا وأنت تريده أن يدرك هذا الشيء، فتقول أنا ألفت نظره لهذا الأمر. أنا أود أن ألفت نظرك أهمية اللغة العربية، وهذا يعني أن مثلا من أتحدث إليه لا يعرف أهمية اللغة العربية، وأنا أود أن ألفت نظر هذا الشخص لأهمية اللغة العربية. تلفت النظر. يمكنك كذلك أن تستخدم كلمة الانتباه بدلا من النظر. تقول: لكن لابد من لفت الانتباه إلى الحقيقة المخبأة في نفوس جميع اللبنانيين الرافضين لأي تعصب ديني. فتلفت نظر شخص ما أو تلفت انتباهه معناه أن تجعلهم على دراية بأمر معين. وأنا أود أن ألفت انتباهكم إلى أهمية هذه الفيديوهات التي تصاحب كتاب Arabic Voices في نهاية حديثنا اليوم. أشكركم شكرا جزيلا، وأتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو. ألقاكم على خير في فيديو آخر إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.